قاعدة في أمان الله، إلا واحد شايف قدامي من الأجانب اللطيفين، وجهه سمح كذا يذكرني بأبوي. أول ما دخلت شفته في وجهي، أنا ابتسمت، قام رد لي الابتسامة. أبو وجهه سمح ما تتخيلون قد إيش. المهم أنا قاعدة، قام سألني قال لي أنتي من وين؟ قلت له أنا من السعودية. يوم قال لي أنتي تملكين وجه جميل جدا، ولازم وجهك ذا تطلعين منه ملايين. الله يسعده. بصور لكم اياه الحين موجودين. والله العظيم اللي قاعد اسولف معه من اليوم لطيف بشكل لطافة الدنيا كلها الله حطها فيه، وكلمته اسعدتني ولو انها بسيطة وكلمة عابرة، ولكن يعني اسعدني. With the face, you can make millions of dollars. Thank you so much. المفروض 5. المهم بس بقول لكم شيء بعد بنات، قال لي شيء حلو. قال لي أنا دائما أدخل أسوي سيرش في جوجل، وإنه من الأشياء يعني اللي هو اكتشفها مع نفسه، يعني إنه من أجمل الوجيه اللي دائما يشوفها الوجيه العربية. الله يحفظنا يا بنات، والله ما شاء الله تبارك الله. والله إن بناتنا أزين بنات بالعالم، بنات العرب أزين بنات في العالم، وإنه صادق.